اتبرك صحفاي لب ولد بنام في الساعون أبي تسورم سألاي يمان عند برهان كم نايك على أي فلتن أنا جن نزا داسا لستزمن وحا هيوات حتصار هيوات حق مسكرم شويات دك هاجري ذكره حلواتهم حتيتن مجويتهم مسكران كحلف يزدلم سلازخون كدما نزحالف 10 عامتات بزعبا مجويت دك هاجرين كمسكر حلفي يلهو سلازخون دما انه حجون اتي لولين تذكرن ابزقوان زغن ترسعون تجاوين زلو كإلا صحفي لب ولد تجرنيا بينام في ساعون ابي الله ابلالخم بينام في ساعون ابي تجاويو الى أحدث لكم أوام أبكل تشرح عسران باتي مش واي زيغاتاتنا كند زمويو سرعات عدنا كابز جوا أبين كمين الله إبل لكم أنت زغل أبتي تجاويلو زلو قدا قد فليت مزح أخو تسعو مدلخو جناي كألن حاد نجرجن أخأليه كحتلو كذكرون مش وايتو خمسكرن أخأليه إنهم بقر اتزنبره أبي الله إبل لكم قالوا يسب نجوياتن أسراتن مذكرهم أنت يا عباس زبل أيسأنني أنا جن إبل لكم جوياتن أسراتن كذكروا كمسكر الله من كحتة الله من كله إجزاء بهر بزفقر من قدي كم زبص حم سلز أمنن نعزم مسكرن سلز خونكو بمنصر مورالو من تسفقوا من يزعقنا أما أكلت المات برهانات سلزلو إذ برهان مذكارن مسكارن كم زبص حم آمن كأو حليفوجن كنذكر كمسكرلنا كحتتلنا نكله نفسنا ون ينقرنايو بنام في ساعون بعلو أبحانتي كابت خطاتالي تلبو ولداتو نفسنا أي حسو نمبر ينقرنا إبا مبالون صحفو نيروم نجويات مذكار محتاتن ممسكارنجن كنوزي زخدا عنقوتون علو نتم أسرات كم متأثرتم كونكم مكرات قبو يبل اترأس مصحف تسخنا مصحف قدوس كابتن شدشة قالات وانجل النبلنون تأثير بصحكمنن اجزاء بهر يفتح كايلكم منن دو اتبل زي تحلف كلام اما مصحف قرآنون بعمقتا يفلط انبر ما انت عباس افكا خفت زبل مزخخار كم زهلوس اقمتايم ابزي صمر بعن صمر رمضانن اب حدا اوان حزنالو زلنا ورحت حدا كابتي بزوح نእግዚአ ብሔር ክሕጉሶ ዝኽእል ዝብሎ ኣነ ኣፍዑሳት ምዃንን ንዝተጨነቑ ስድራቤታትን ጭውያት እስራትን መጽናዕን እዮም እሞኸ ኣበይ ኣለና እሞኸ ኸመይ ኣለና ኣብዚ መዳይዜም ካብዚ ብመንጽር ዝተበጊሰ ኣገዳስነት ንዝተጨውዩ ክንሓተሎም ክንምስክረሎም ክንዝክሮምን መኽኣል ኪኖቲ ብላዕሊ ከም ላህመት ጥራይ እንሓስቦን እንበጽሖን እዩ እብል ኣለኹም ቀንዲ ዕላማ اتزجاو السرعات نزتجاويون نزتأثرون زيغاتات هزبي نخين نذكرهم بقطرن بليتن كم نسرح مذكارو دما أقداسيم قالسنا أنصار مرسعك خون انت خيلو عمقت قالسنا عمي غيزو خون حساب كاناي مقلاص ناصنت اب هاجرنا زيرو بمخانو اب 2009 أنا نكالوت 25 مساج تجاوين صحافتن غازيطنياتاتن مستجاونا غازيطنياتات بزيدوب مالت RSF ذكركم أب فرنسا زمدبرا راديو إرنا أشماتكم صويعتو كوميتة تتابع غازيت أنياتات مالت CPG حاتيتلكم كنسمع كلنا تسفانا بريخو مرالنا حفيب النيرم كموق عوان شويان مفلاتنا ون بوحدو قلو حسنة فترلنا نيرم كابو حالفون بفوليز ذكرو نعينا يسنة صحف ممهر يزوخنا ممهر موكنن تسفاي بزعباهم تصحفون ذكركم مسمعكو كبر خصم معنن لكا زحتلنا لو مبال كم زي ترسعنا مفلاتنا نتسألام شلاتات ما يسروا ببرهان زتسفى كقدو سكرم سلازي ينبقر أنن كم زخماين بقدتا اتمكرا مجوي تزبس حنا نبينام كن حتلو كن ذكرون كن مسكرلو ننكلنا ترجمو عميق أقداسنتو بريخ زخون أبتا كابتن سلاسة أدماساوين سبعو مسالات ود سبن تباهيلن أب كبحو ود بحبرات هاجرات تقميت أنزلوها عنكتات هاجرنا حانت عنكت وان كتتكبر كابزي تخيل انه 10 عمتات حليف اللهم إذا حق زي نتن عنكتات بمنبابن
ህልው ህይወት ህዝብና በመርአይን ማንም ክሓስብን ከገናዝብን ዝኽእል ሰብ ክምስክሮ ዝኽእል እዮም ካብዚ ሕልፍ ዝበለ ድማ ሃገርና በመሰረት ጋዜጠኛታት ብዘይዶብ ነፃነት ፕረስ ሓሳብካ ናይ ምግላጽ ናጽነት መሰረት ገይሩ ዓመታዊ ዝወፅእ ተርታ ሃገራት ዝበዝሕ እዋን ካብ 180 ሃገራት መወዳእታ ተርታ ማለት መበል 180 ትኸውን ሕልፍ ኢሉ ድማ ካብ መበል 178 ክሳብ መበል 179 ዘሎ ተርታ ትሕዝ ናይ 2024 ተርታኣ ምስ ንርኢ ካብ 180 ሃገራት ኣብ መበል 180 ተርታ ተሰሪዓ ንረኽባ ብተወሳኺ በመሰረት ጋዜጠኛታት ብዘይዶብ ሃገርና ኤርትራ ኣብ ዓለም እታ ዝነውሐ ዓመታት ንልዕሊ 23 ዓመታት ጋዜጠኛታትን ጸሓፍትን ተጨውየማ ዘለዉ ሃገር ምዃና ንርኢም በዚ መንጽር ንሕናቶም ኣብ ሓሳብካ ናይ ምግላጽ ናጽነት ዘለውን ሃገራት ምዕራብን እንነበር ሰባት ንመጮይቲ ቢናም ፍስሐ ጽዮንን ካልኦት ዜጋታትናን ድምፂ ምዃንን ኣበይ ኣለዉ ኢልካ ምሕታትን ክንድፍረ ኣድሪ ካብቲ ብዙሕ ክንገብረሎም ዝነበረናዮም ምእሳር ነውሩ ኣይኮንኩን ዝብል ዘለኹም ፍትሒ ኣልቦ ጭውያት እስራትን ዜጋታትን ግን ሰብን እግዚአብሔርን ዘይቅበልዎ ካብ ነውሩውን ዝሓለፈ እዩ ይብል ኣለኹም ኣነ ፍቕርን ኣኽብሮትን ጭውያትን ውፅዓት ደቂ ሃገረይን እምበር ጽልኣት ናይቲ ጨወዮም ስርዓት ኣይኮነን ዘጽሕፈኒ ምኽንያቱ ከምቲ ብህሎ ኣፍሪቃዊ ኣሜሪካዊ መዳርን ናይ ሓርነት ደቂ ሰባት ተኣላስን ዶክተር ማርቲን ሉተር ኪንግ ዝበሎ መወዳእቱስ ስቕታ ጭውያት ደቂ ሃገረይ እምበር ቃላትን ጫውጫውታን ንፍትሒ ዝጸልኡ ጸላእቲ ህዝበይ ኣይዝክረን ናይ ሃገርና ነፃ ፕረስ ሓሳብካ ናይ ምግላጽ ናጽነት ኣብ 1996 ተወሊዱ ኣብ 2001 ኣብ ዓድና ብዘሎ ስርዓት ተጨውዩ ድሕሪ መቕታሉ ብዘይካቶም ኣብ ዒሮ ንልዕሊ 23 ዓመታት ተጨውዮም ዘለዉ ጸሓፍትን ጋዜጠኛታትን ክሳብ 19 ለካቲት 2009 ኣነን ካልኦት 25 ጸሓፍትን ጋዜጠኛታትን ናብ ቤት ጭዋ ማይ ስርዋ እንጭወ ብደረጃ ውልቀ ሰባት መጮይቲ ኣቋሪጽ ይፈለጥን እዮም ብዙሕ ሰብ ተጨዊ ከም ዘሎ ዘይዝክሮ ከም ኣብነት ካርቶኒስት ኮብራይም ኣብ 2005 ምስ ተጨውየ ደሃይ ዘይብሉ ዜጋይም እንሆ እቲ ሸውሃት ንባብ ኣንበብቲ ልቢ ወለድ ደቂ ሃገርና ሰማይ ዘዕረገ ሉሊ ተውህቦ ስነ ጽሑፍ ዘለዎ ቢናም ፍስሐ ጽዮን ኣብ 2020 ካብ ዝጭወ 5 ዓመታት ተመርቂፉ ቢናም ከም ዜጋ ጥራይ ዘይኮነ ከም ጸሓፊ ጋዜጠኛ ናይ ፊልም ጽሑፍን ጸሓፍን ተዋሳእን ንሃገሩን ህዝቡን ከበርክቶ ዝኽእል ዝነበረ ኣበርክቶ ኣዝዩ ዓብዪ ነይሮም ብዛዕባ ክኢላ ጸሓፊ ልቢ ወለድ ቢናም ፍስሐ ጽዮን ዓንቀጽ ከዳሉ ምስ ሓሰብኩ መሳርሕቱን ናይ ቀረባ ፈለጥቱን ክሓትት ኣብ ዝተበገስኩሉ ቢናም ኣዝዩ ናይ ምውሳእ ተውህቦ እውን ዝነበሮ ብምንባሩ ኣብ ከም ደሞትራ ጓል እንተትኾነለይ ቬሎ ዝተሰምያ ፊልምታት ኣብ ከም ናጤባ ዝተሰምየት ናይ መድረኽ ድራማ ዘርአዮ ብቕዓት موسى ኣፋውፂኡ ከም ዘመስከረሉን ይገልጾም ኣብ ስርሑ ብፍላይ እውን ኣብ ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ ክሳብ ምክትል ኣሰናዳኢ ኮይኑ ይሰርሓሉ ኣብ ዝነበረ እዋን በቕንዕናን ሓቂ እናቆመን ይሰርሕ ከም ዝነበረ ይምስክሩም እሞ ነዚ ቢናም ዝስ መመስካር ዶ ይበዝሖ እሞ ነዚ ከምዚ ዓይነት ዜጋስ ኣበይ ኣለ ኻይልካ ምሕታት ዶ ይበዝሖ እሞ ነዚ ቢናም ዝስ ፍትሒ ይወፅኣሉ ገበን እንተሎ ናብ ፍርዲ ይቐረብ ምባል ዶ ዓብ ነገር ኮይኑ ኣይፋሉን ኣይ ዓበዮን ዓብ ነገሩን ኣይኮነን ሕጅን ኣብዝን ብዘለና ዓቕሚ ክምስክረሉ ክዝክሮን ክሓተሉን ጥራይ ይኽእል ምዃነይ ዘይዕግበት እናተሰማዓኒ እንሆ እታ ዝነኣሰት ይገብረሉ ኣበይ ኣሎ ቢናም ኢለ ኣሓተሉ ኣለኹም ነቲ ስርዓት ዘይኮነስ ንህዝቢ ኣብ 2020 ቢናም ክጭወን ከሎ ግን በይኒ ይኮነን ተጨውዩ ከምቲ ንሕና ኣብ 2009 ክንጭወን ከለናን ኣብ 2001 ጸሓፍትን ጋዜጠኛታትን ብብዝሒ ወይ ብጉጅለ ክንጭወን ከለና ህዝብን ዓለምን ዝፈለጦ ስለ ዘይተፈልጠ እምበር ሓደ ካብቶም ተዘከርትን ፍሉያትን ናይ ደረቕ ስእሊ ሰዓልትን ዝኾነ ሰኣላይ የማነ ዓንደ ብርሃን እውን ምስ ቢናም ተጨውዮም ሰኣላይ የማነ ዓንደ ብርሃን ሓንቲ መዓልቲ ኣብ ኣስመራ ተራኺብና ንሓጻር ግዜ ክንዕልል እዝክሮም ትሕትን ህዱእን ሰብ ምዃኑ ኣብታ ሓጻር ህሞ ትዘክርም የማነ ዓንደ ብርሃን ከም ሰኣላይ መነበረ ዝብል ሕቶ መሰል ዓልኩ ድማ የማነ ብፍሉይ ዝዝከረሉ ኣብ 1991 እታ ናጽነት ዝተሓድገት ናጽነት ምስ መጸት ካብቶም ኣብ ጎደናታት ወፂኡ
أزيو بزح سئلتات سندن دحيرون نتشعز سندو سئلتات كم مرئيت نهزب قريبو خمز نبرن بقربا نيمان عند برهان زفلت أو يمسكرلهم دحيرو أب منيستر زينا أب غازيت حداس إرترا كم سألاي درق سئلتات كوينو كم زعاية داقمهم امسكرلهم بزمنصر يمانه نتتبع تغرالاي سألاي سيوم صحاي زخخرني بمسر سألاي يمان عند برهان باندبوتو اب اير اكسبرس زبحال نا يوتيوب channel قدم 5 عامتات اب زغبرو على محتت كم زغلصو اب مويا سئلي نلعلي 4 عامتات كم زعايه يطقس ابزي قال محتتون عايز عجبن دما وتهدراو تعليم كيقمسه ابتي كلت حلوت منابروم زولعو دباو خينات زتسمي دحارغن كلتيوم اتم حلوت منابروم ناي دوب كينات كم زينه برز مسكرلو يمانه اب جنبارات كيدو كسلن كسندن كم استلاخ يغلص كاو تبغسنا كم سالاي متن انا سوا تعلم قلم سوا معلمي انا اتي اب جنبارات قدماي ورارن كلاي ورارن اب سالساي وراري يعني كلتشح عمت مرتين سواتي قدمي جن بسالي بزي تعليمي اب كلتيو قدماين كلاين ورار ويانا اب زلان بسن غرما خدن تساتيفه حجي قرب ليلة مسكينات حيزة سلازعته دارجا نسواس نعي هاي تعجمن هاي شجرتن بزينا أول سلز نوركو نزلان بسينا مستم بتصنا بزحت نيرو أولات تلفزيون أبتجن بار قدام مس حلفة دفاع حزنا دأزي مرارز بهالبوتا كينات كهلو سلازغل يمان خاني غانا بوتادراو تاشم سلازي بلكا سخاصنح تسفاي قلتاي نيرو طرنا فينا سخاصنح تاميرا خاغين سلمون ابرها حبو يبلني وانا مجمريا انت خغبر متيبس كلاك اساتهم سلازلو ستاينم تان كاميرا ينعزبوسو فيديو لا سالس لغنا هذا راسلسل ايك انا يبوني كاميرا مسهم خيدي يمانه وتهدراو تعليم كيك اسمه ابكينات كاميرو حزو وفره سالاي نيرم كم سب دما تحتن افكار موي منبارو اغلصم يمان عند برهان كچوان كله جميرو اسكافي وشطاو حمامات سلازنبرو مچويتو زياده اشعال خمز غبرو دما وسيخم يمسكرم امو نزي يمان زدو مذكر عبيو امو نز خمز بلا افراي زيغادو ابي تسوريلكا محتات عب نغريو امو نزي يمان زدو حلواتون كنتات عنن محتات مذكرن زنيت نغر كوينو عيفال فصم عب نغر ايكونن نيمانون ينؤسن بر عبيون غناخه انا كمسكر چويا دق هاغري ابز مدرخزن غيزين اتازن اسات نيمانن نبينيامن قالوتا شحات چويا دق هاغري كغبرلهم زخل كذكرهم كمسكرلهم ابي يالو إلنا نحتتيله نهزب خزخاخرن طراي زخل لعل صحافي نزتچوي صحافي من كمسكرلون دمص خونن يغبا لعل غازيطنيا نزتچوي غازيطنيا من كذكرون كمسكرلون يغبا لعل سب نزتچوي نزتعمصن سب من قوملو يخلن يغبان از حتى كلنايو ملسو دما اب غصات حلنا نفس وكفنا تصحيفلو انكوس غصات حلنا نازنبب عين البونا طراي حلونا صقاي محارته مرعو مغابيت 22 كاب هاغرش ودان حي أو تدرانا بس كله صادق
حمدنا بحمد يوم كل سب كب حمد يدملي ويغفر ويغفر يا عرك مجد كخدنا معرفي طبق طريق ويوب مسغل وترافي وحد ادمنا نبرتي مثلنا أفكار مسكولنا أفكار سكتانا